انت من رفاد، انت من مزين، عارفين بعضنا. ونشوف هذا الولد ولد من عيت مزين ولا من عيت رفاد ولا من عيت مريم ولا من عيت غيث ولا. الله حاله. لما نجي للدراسة انت من عيت محمد، من عيت برغل، من عيت عبد الجواد، من السريريق، بوعوينة، شلمان، شعيب، بعضنا. منو في العالم يعرفوا بعضهم بهذا الشكل؟ قيادة ولا غيرها ولا شعب؟ ما وين يعني احنا نعرفوا بعض، انت ولد فلان ولد فلان ولد فلان، نقدر نقتلوا في بعضنا؟ نصراته اللي السويحلي وساعدون السويحلي، ورمضان السويحلي يساعدون، بطل معركة المشرك، شهيد معركة المشرك. يا سلام، معارك جوز التيك ومعارك المجيد هذه كلها، كيف انه تسيلي تاريخها؟ مش ممكن. لما نجي للزاوية، انت لقيت بو حميرة، انت لقيت بو زريبة، انت اللي صلاقو، انت بلعزيو، انت طقرو، انت شرافو، انت بقيت الزاوية ام القبائل، الزاوية ام القبائل. انت من الرماحو، انت من الكورغلية، عارفين بعضنا. لو نمشي للحاسة نقول لهم انتم كلابطة، كلبطوا، انتم شبارقة، بقاسموا. توا هاي الكلام اللي قلته، هاي الكلام اللي قلته، شوف اخوانكم العرب كيف حرفوه. احد المحطات العربية تقول اصدر الاوامر للجيش والشرطة بالقضاء على المتمردين. تصور، شوف انا اقول كلام زي هذا؟ انا طلبت من الجماهير تمشي تاخذ اولادها وتقبض على اللي غرروا باولادها، لكن نهار تبدا ليبيا في خطر، وحدتها الوطنية في خطر، وتبدا القاعدة بالتمركز في ليبيا، حتى مجلس الأمن يدي باستخدام القوة. توا عمليات قبض عادية، لكن توا تطلعوا من بيوتكم كلكم، الرجال والنساء اللي معايا، أمن المدن وأمن الواحات وأمن القرى، وكلف بوهم وخلي يتفرجوا عليكم. باهي توا اعترفوا تو انهم متمردين، قبل كانوا يقولوا متظاهرين. فيه مظاهرات في ليبيا كلها مظاهرات تأييد، باقي غير اللي اعترفوا انهم متمردين. المطلوب تسليم الأسلحة فورا اللي روعت الناس. بنغازي تحتضر تموت مرعوبة من الأسلحة اللي في يد الأطفال الصغار، بتموت ما عاش عندهم مية ولا ماكلة ولا كهرباء ولا أي شيء. أطلعوا بنغازي، انقذوا يا بنغازي، انقذوا نفسكم. وحرروا عبد الفتاح اللي حرركم، حرر بنغازي معايا ليلة الثورة، وخلى هو اللي تفاهموا انتم وياه وتديروا البلد لغايه ما يعود الامن للاصابه وتعود السلطه الشعبيه، اعتبارهم بكره ممكن سيبدا تشكيل الشعبيات الجديده والبلديات الجديده والمؤتمرات الجديده واللجان الشعبيه الجديده من بكره تبدا، وهو يساعدكم. حرروه، عيب عليكم، عصابه انتم. بنغازي معقوله؟
تسليم الأسلحة فورا وإعادتها للجهات اللي أخذوها منها، وإلا حترعب البلاد وتسبب مجازر، أطفال مهووسين سكرانين وعندهم سلاح ورشاشات. تسليم الأسرى من الشرطة ومن الجيش، أي حد يقبضوا عليه يسلموه فورا، والقبض على المشاغبين وتسليمهم للأمن حتى يتم تربيتهم وإعادتهم إلى رشدهم، ويمروا بفترة نقاهة حتى يبروا من الحبوب اللي لهم كم يوم يأخذوا فيها لأنها مضرة جدا هذه بالقلب. إزالة كل المعوقات الحياة في الشوارع، الدكاكين تفتح، الدكاكين يجب تفتح، الكوش تفتح، المطارات تفتح، المواني تفتح. ما تخربوا بلادكم بلا مبرر. ليش؟ شنو السبب؟ ما الذي دهاكم؟ هذه عين كما يقولوا. خلاص آمنت بالعين، بلاد آمنة وتعينت. يجي أرواحنا في أمان وفي رخاء وبترولنا وميتنا وسلام وهناء والدنيا تحترق حولنا، نروح احنا نحرق بلادنا؟ طبعا أنا بقول لكم في النهاية لا يمكن لأحد عاقل يسمح ببلاده تتمزق أو تصبح في يد قبضة من المجانين. عفوا بلغوني ان الشعر اللي قلته عن الزنتان هذاك الوقت في انقطاع في الفني ما سمعوش شيء وسامحوني بنعاوده مرة ثانية إذا كان الإرسال تو ماشي كويس. قلت لكم قلت لكم واحد ورفلي، عفوا شاب ورفلي غلط في واحد زنتاني، فالزنتاني يزعل وحسب عليه ورفله كلهم وقال مش عاد نجيكم وما عاد اصحاب ولا عاد نجي لي بن وليد، وزعل له قالها في قصيده بتاعت شعر. ردوا عليه ورفله قالوا له غلطها شاب من الاعدادي لا يعرف التاريخ لا وانساني. يعني قالوا له شاب من الاعدادي مدرسه اعداديه ما يعرف التاريخ ولا يعرف معركه الكردون زي ما قلت ثاني تو. هالشباب اللي تو موجودين ما يعرفوا اهلهم وجدودهم وما يعرفوا معركه الكردون وما يعرفوا المرحوم محمد الصغير العايب اللي كان يحل في المشاكل في زنتان وكنا نعتمدوا عليه. قالوا له يا ودي ما تواخذنا، قصدي حتى احنا يجب ما نواخذ الزنتان، يعني ما نواخذهم الزنتان الابطال، لان قالوا له يا ودي غلطها شاب من الاعدادي لا يعرف التاريخ لا وانساني، لا هيش مقصوده ولا غلطتنا، شباب طيش من وكاله البناني. قال هذا الشباب طايش من اللي ياكلوا في البناني بتاعين الموز. قال يا جماعه، قالوا يرى الشعر هذا جماعه في زنتان ما سمعوش، ارجو تعاودوا، انا عاودت علشانهم. حتى تو الشباب اللي موجودين في زنتان هم من الشباب الطيش من. لكن جيبوهم لي، يا ريت تجيبوهم لي بس. كل الشباب هذول ما نبيهم، انا نبي الشباب الثاير، انا اللي سميته جيل الغضب. معقول الشباب الفاتح يترك المجاد يضحي به ويحرق الجماهيريه بتاعت دوله الجماهير علشان وحدين مقملين ممسخين يتبعهم عملاء المخابرات الاجنبيه والدراوشه؟ من يصدقها هذه؟ لا يمكن، مش ممكن شبابنا يقودهم واحد اخر. هم اذا كان ما تبعوش معمر القذافي بيتبعوا واحد مقمل بلحيته. مش ممكن. الشباب معنا احنا، هذول شبابنا، هذا جيل الغضب اللي انا ربيته. هم يهتفوا في كل مكان يقولوا نحن جيل بدا معمر واللي قاعدين يتدمر. اخيرا يا ساده، ما لم تتحقق هذه الاشياء
تسليم الأسلحة، تسليم الأسرى، تسليم المشاغبين، القبض على اللي غرروا بأولادنا، وإزالة كل شيء، وإعادة الحياة الطبيعية للمواني والمطارات والطرق والمخابز والمية والتموين والمواصلات والاتصالات، وتعود الحياة هانية، والعائلات تقعد عايشة في أمان، وأطفالنا عايشين في أمان، ويروحوا في الشارع وللمقهى وللملاهي وللمطاعم. ما لم يتحقق هذا، ونرى إن وحدة ليبيا تتعرض للخطر، أو إن قوى معادية للديمقراطية، معادية للحرية، بتشوه الإسلام، القاعدة بالذات، نراها إذا كان هذا نراه بتحقق، سنحول دون تحقيقه. عندئذ نقول لكم سيعلن الزحف. وبعدها فيه الزحف الأممي اللي أنا نقوده، لأن ليبيا تهم كل الأمم، ليبيا مثابة عالمية. أنا قاعد، أنا ما يكذبوش عليكم، أنا نمشي لفنزويلا والله، أنا يخلي جثمان الشهيد عبد السلام بومنيار، أول شهيد سقط في الخمس عام 1911، ونعدي لفنزويلا والله يكتب علي تاريخه. خلي المجاهد محمد عبد السلام بومنيار في قبره في الهاني، والمجاهد الشيخ السعدي بومنيار قبره في منيدر والله، ونمشي. تصدقوا ها هو اول حاجه هذه الكذبه بتاعهم. شفت مش امس قالوا لكم القذافي في فنزويلا، وهذه قاعد. هذه المحطات العربيه اكبر عدو مشمته فيكم، تبغيكم تدمروا النفط وتدمروا الحريه وتدمروا السلطه الشعبيه وتدمروا ليبيا، وما عاد تبدا ليبيا قلعه عالميه، ومغتاظين منكم. عشان كذا يسووا فيكم. بارك الله فيكم يا اخوتنا في قطر، بارك الله فيكم يا اخوتنا في قطر. هذه اخرتها، هذا الماء والملح اللي بيننا وبينكم، هذا الدم والاخوه اللي بيننا وبينكم. تزوروا في كل شيء علينا، بدل ما تكونوا معانا تكونوا ضدنا. لمصلحة من؟ بالله لمصلحة من؟ قد تندمون يوم لا ينفع الندم. الذي بيته من الزجاج لا يرجم الناس بالحجارة. من أنتم؟ دقت ساعة العمل، دقت ساعة الزحف، دقت ساعة الانتصار. لا رجوع، إلى الأمام، إلى الأمام، إلى الأمام. ثورة، ثورة. الله أكبر. هذا الدمار العظيم وفي يدنا، يلمع الرعب في يدنا، في القلب غصن الوفاء النضير. صامدون هنا، صامدون هنا، باتجاه الجدار